سلام الرب يا غالين. الرب يبارك حياتكم. أنا بصلي إن الرب هيك يلمس حياتكم بلمسة. كل احتياج لكم الرب يتمجد من خلال تسديده، لأنه إلهنا هو إله عظيم وقادر على كل شيء. ولما يوحنا المعمدان وهو في السجن أرسل إلى الرب يسوع 2 من تلاميذه ليسألوه: هل أنت هو الآتي أم ننتظر غيرك؟ فكان جواب المسيح هو: اذهبا وأخبرا يوحنا بما تسمعان وتنظران، العمي يبصرون والعرج يمشون والبرص يطهرون والصم يسمعون والموتى يقومون والمساكين يبشرون وطوبى لمن لا يعثر فيها. ومثل ما قلنا المرة اللي فاتت أحبائي، نحن حكينا عن البرص اللي هن يطهرون في حلقة سابقة. لهذا السبب اليوم رح نحكي عن المعجزة اللي بتقول والصم يسمعون، ونقرأ عن هذه المعجزة في مرقس الإصحاح 7. مكتوب أنه جاءوا بأصم أخرس إلى المسيح وطلبوا إليه أن يضع يده عليه. فالمسيح مكتوب أخذه على صفحة هيك على الجهة، ووضع يديه في أذنيه وتفل ولمس لسانه وقال: افتح. وللوقت في الحال انفتح لسانه وانفتحت أذناه، فصار يسمع وصار يتكلم بكل شيء مستقيم. وبعدين قال لهم: لا تخبروا أحد. لكن هن ذهبوا وملأوا المسكونة وصاروا يتكلموا عما فعله المسيح من أعمال صالحة. أحبائي، هون بنشوف أنه جاءوا إلى المسيح بأصم أعقد. جاءوا إلى المسيح وكأنه ما عاد عندهم أي شخص آخر، أي طريق آخر يلتجوا إليه إلا شخص المسيح. جاءوا إليه بمريض غالي على قلبه، ومكتوب أنه ليس اسم آخر قد أعطي تحت السماء به ينبغي أن نخلص إلا اسم يسوع المسيح. واليوم أنا بشجعك أنك تأتي إليه، إلى شخص المسيح الحي القادر على كل شيء. وبعدين مكتوب طلبوا إليه أن يضع يده عليه. أحيانا كثيرا بنطلب إلى المسيح أن يعمل أشياء بطريقتنا، وهذا الشيء ما هو غلط. هن طلبوا أن يضع يده عليه ليصلي عليه ويشفيه، لكن نشوف أن المسيح قام بطريقة أخرى تماما مختلفة. فنحن ممكن نطلب يا المسيح، ممكن نطلب أنه يبارك مثلا الدواء اللي بنستخدمه، لكن طريقة المسيح في التعامل تختلف أحبائي أحيانا. فبنشوف بدل أن يضع يده عليه حسب طلبهم، أخذوا على جهة. مكتوب ووضع يديه في أذنيه لأنه كان أصم، ومكتوب وتفل، ومكتوب بعدين لمس لسانه، وبعدين مكتوب رفع عينيه إلى فوق، وبعدين مكتوب أن. عارف شو معنى أن؟ يعني كان يقول أن هيك في داخله، وبعدين قال افتح. فالمسيح استخدم طريقة غريبة في التعامل مع هذا الشخص، ولربما يستخدم طريقة غريبة معك ومعي. المسيح عنده طرق مختلفة يتعامل مع كل واحد فينا ليعطينا الشفاء. اسمح له أن يتعامل، هو بيعرف احتياجك، هو كان يعرف احتياج هذا الأصم وهذا الأخرس. فلهذا السبب يعني يضع أصابعه في أذنيه كأنه عم يعمل علامات هذا الشخص يستطيع أن يتعامل معها، لأنه هذا الشخص كان مفتوح العينين فقادر أن ينظر. فعم يعمل المسيح حركات، يلمس أذنيه وكأنه عم يعلن له: أنا الآن بدي أشفي أذنك، بدي أخليك تسمع. لما هون عم يتفل وعم يلمس لسانه لا نعلم، لربما كان حلقه كله جاف،
كان يحتاج اللمسة في اللسان. وكان هذا الشخص الأخرس والأصم كان عم بيشوف كل حركة يقوم فيها المسيح، وبعدين رفع عينيه، وهذه علامة إلى أنه الصلاة. وبعدين مكتوب أن، وهذا الأنين اللي بنشوفه علامة لتفاعل المسيح مع الإنسان المتألم المريض، إحساس المسيح بالإنسان المتألم المريض. وبعدها يقول له افتح، فيفتح أذنيه، فصار يسمع وصار يتكلم. مكتوب بكل ما هو مستقيم، صار يتكلم بكل ما هو مستقيم. أحبائي، نحن كتير ما عم نسمع ونتكلم، لكن شو عم نسمع وشو نتكلم؟ يعني أحيانا الله يستر. لكن المسيح من خلال هذه المعجزة أحبائي، المسيح بده يعلن بأنه هو الآتي، هو الذي يفتح الآذان ويفتح اللسان. أحبائي، في الحقيقة نحن حواسنا قد تضررت، كل حواسنا الخمسة اللي عند الإنسان بسبب الخطيئة قد تضررت وتنجست. والآن كأن المسيح من خلال هذه المعجزة عم بيقول أنا جئت لأرجع لك حواسك أيها الإنسان. أنا بدي إياك تحس الآن، تشعر، بدي إياك تسمع، وبدي إياك تتكلم. بدي حتى لسانك يشعر، يحس، يتذوق كل ما هو مستقيم، كل ما هو صالح. أحبائي، المسيح بيحبكم، بيحب أنه يخلينا نستمتع في هذه الحياة بحواسنا، نستمتع بكل ما هو مستقيم، كل ما الله خلقه وأبدع به أنه نستمتع به. فتعال إلى عند المسيح حتى يلمسك بطريقته، حتى يتعامل معك بطريقته، حتى يفتح أذنيك. هذا هو المسيح اللي أعلن ليوحنا أنا هو لأن الصم يسمعون. والحلقة القادمة أحبائي هي عن الموتى يقومون. إلى اللقاء، والرب يبارك.